صيدتها بعد داروا عليه اطلام عليك صقر ما دنقل. نقول لكم شطرة واحدة اللي هي الشطرة اللي جات فيها العهد. قلنا فضها بيدة ما بيدنقر والظروف شديدة، فضل الموت لحياة زهيدة ونال الشهادة غصب على الذمامة في يوم عيد من غير ما هو عيدة، لو عيد من عنده جرام كرامة وفي الذاكرة يقعد سنين عديدة، اللي جميل في لونه وفي هندامة وناكل العام نشرفها بقصيدة، وين ما يفيض الزم عالزمامة ولو شعرها ويشعر عالتكسيدة، نقول في كلامي يصيد في الفهامة وهذه الدنيا عندها تبليدة، وحتى الجواد تعثر العدامة بعيني وهو طايح وطايح سيدة، وين انقلب مطروح جا قدامه خطرها اللي ما كان شي يكيده، هو بين كر وفر قبل صيامه علي نهر دجلة سيل كانت ريدة، اللي قاطعة تحت الرصاص عوامة خشوش المخاطر ما عليه جديدة، ولا عمر لحقات عليه ندامة عليه سوابقة كفر وزاد رصيدة على ثلاث ساعة جا جميل ختامه. فضلك ماما صيادتها بعد دار وعليه إكلام عليك صقر ما دنقر. هنا جاء فيها العهد الشطر هذه. طيب عهد ونبي نوفي بالعهد شدوني. تعالوا نقول هذا حوله، هذا حوله اللي بعد ما تعمر وتبقى دولة في قيد العرب صدام. هذا حوله في قيد زمانه اللي فيه ما حوده طويل عزانه، نهار ميت ثبتا عليه حزانه، بنات العرب يشلن الليل الطولة عليه فرس النهرين بات فلانة، اللي بعد من كيد الإعدام مديولة ما تقول لبست من رفيعة ثمانة، لسكنت في علي وهي محفولة، اليوم عيشة بين الصغا والهانة، ونحاز وطنها تم صعيب وصوله عليه اتكالب من هناك وهانا، والحرب ما بطل دلي في الطولة. تقيد السنة اللي في الطامع جاه جله ومنا بعد غيبته تم مصك حصنة، ما عاد عرفنا من اللي مسيولة، العراق دمر من عواصف جنة، واللي كان متبرد كلام حصولة كان من كلب ضايل فيه واخذ طنة، شوكته كبرت ولا غولة، ورؤوس السماية راخيات العنة خيفات من بطشه ومن مفعولة، واللي وراه طليب ما يتهنى، واللي ما يقونن ينتهي ميمولة، ويندم علي ما دار وين يجنى، زيفت في لحظة تكون عجولة، نايم بات رغد بروس يبدن اللي نزال ما وهين عليه نزول. فقيد الهيبة فقيد الشرف لنقر طويل الغيبة، اللي بعدها حطمبه ظروف عصيبة، وانهار دم تتدفق تقول سيولة، العراق قسم كل حد في صيبة، كل يوم تسمع طايفة معزولة، وعليه كل لحظة يمطر شابيبة، غضب من السما نازل يشيب هولة، وما من اللي مخطوف راح ذهيبة، لعن التوة دوتا مجهولة، خطرها اللي كل الأمم تحكيبة، وحتى عداها بهيبتا شه دولة، ونازات في ريقي لذي السريبة، مشوار سمح لازمني عليه نقوله، حتى كان عارف ما يريد يجيبه، لا عاد يروح لا فدايا القولة، عطيت عهد دين علي ونوفيبه، وننزل لها في دار ما منزولة، ولا نقول قول الناس تستهزيبه، ويبقى موش مني كان مارك كناولة. تقيد الأمة تقيد الكرامة والشرف والهمة، اللي بعد من كيد المعاد يتم عواله يعول، وراحته مقلولة، العراق غارق في بلاه وهمة، تم بالكواين قارنات فصولة، ولا عاد رمة عالقة في رمة، وحدة طار مثبتة والأخرى حوله، وقسام لفتن برطش اللي ملتمة، ويا ما يدير إن كان ما صبوله، يا ما يدير إن كان ما صبوله، واللي على العرب من قبل ما تسمى سمت وتمت بينهم مقبولة، سبوها عليهم بيعين الذمة، اللي السيام تتداور بدون رجولة، نايم من سواياهم غلبني زمه، هو قبل ما عنده على المنعولة، عندي العقل عجالية راقي جمة، نوقح ومال العيب كان ميولة. فقيد الديرة فقيد الكرامة والشرف والغيرة، اللي بعده ياكل الأجنبي في خيره، والشعب ما يقدر يحوم حوله من اللي يكرهه، ونفوسهم شريرة تفهم على رب العباد المولى، هذولهم أصحاب البيشعة الشهيرة، فيهم الروح الطيبة مقتولة، اللي غدروا بيهم والظروف عسيرة، ظنا فاطمة بنت الحبيب رسولة، وياما وياما من اسماح السيرة، اللي غدروا اللي نكلوا بيهم من أول جولة، هذا زنس يجب على العرب تطهيرة، أبواب الرجا من شورهم مقفولة، أذناب الدخيلة أمثال بوشو غيره، يقيمون قاموا ويرحلوا برحولة، خذوا سو من يندى نظيف ضميره، سيد السبيب الليل طام خيولة تهاب. وين ما جات القوم مغيرة ما بيهيد قد ما دارولا. هذا حول اللي بعد ما تعمر وتقبى دولة فقيد العرب صديم. هذا حول. بارك الله فيك.